إذا ما كان نسونجي ما تفكري ترتبطي فيه أبدا، اوعى. والله يا عمي بتفهم. ولي أنت لازم تبوسي إيدك وجه وقفا إنه نقاكي. ورب العزة يا مدام، أنت مرة حقك ذهب، أخت رجال، وبكلمتك هي ملكتيني طول عمرك. مين ناطرة يجي ياخدك؟ إن شاء الله الله بياخدك. إن شاء الله بنت أمك لباب السماء. مين ناطرة يجي ياخدك حبيبتي؟ الألوان؟ يكفيكي شر والله ماما. ولا على القليلة النسوانجي أنت ضامنة وعارفة ومأكدة مجربتيه. أختي مجرب هيدا، بحب البنات. وعالهداء تمشي بهداء، ولك حلوة وما مثلك حدا. قلت له نسوانجي ما بدي إياك. شو بدك يا ألوان؟ ما هو يا ألوان يا نسوانجي. حي ربك مدام، هذا الكلام.